مبروك خلاص الثلاث نقط للزمالك النهارده كسب المصري ويعتبر هو يعني هو المصري اول مجموعه. الماتشين الجايين لو قدرنا نكسبهم خلاص يعني نبقى اول مجموعه ونرتاح بقى من القصه دي. بس انا عندي رساله لمعتمد جمال، لو حضرتك حابب تكمل مدير فني لغايه اخر الموسم ده لو انت عايز يعني. انا قلت في الفيديو اللي فات لو انت مقعد شيكوبانزا وبزيرا مقعدهم عشان انت بتعاقبهم عشان الاداء السيء اللي في ماتش المصري احترمك، انما لو انت مقعدهم عشان تريحهم عشان الماتش بتاع النهارده كارثه، والكارثه حصلت. انت ابتديت بيهم، انت اصلا كان المفروض تبتدي بالفينش اللي انت فنشت بيه، باللعيبه اللي انت فنشت بيها، كان المفروض هم دول اللي تبتدي بيهم، مش عشان هم احسن او افضل، بس دول اللي بيلعبوا اللي بينفذوا. وبعدين جيت زودت بينتهم يعني هم سواء بقى الوينجات بالذات عندك سواء كان بزيرا او جيكومانزا، خليت مناظرهم عرر اكتر ما هي اصلا زفت. ليه؟ انت مديهم واجبات دفاعيه وانا ما اعرفش ليه بيديهم واجبات دفاعيه. انت عندك جوز باكات ناشئين بس ما بيزيدوش، فما اعرفش ليه. يعني ليه واجبات دفاعيه؟ فبينزلوا تحت نص الملعب، اي تحول ليا اي كره بتتقطع من نص الملعب اجي ابص يمين او شمال ما الاقيش لا الوينج ده ولا الوينج ده، انا اطير مين؟ ما اعرفش. دي الحاجه التانيه كوره طوليه. هو انت طالما هتلعب بكور طوليه، في كام كوره طوليه كنت تبتدي بعبد الله السعيد، هو اللي يعمل لك الحته دي، ما تخش حد تاني، ما حدش تاني بيعرف يعملها. الكور كلها يا مقطوعه يا تسلل يا باص في الاوت مش مظبوطه، عايزه حد بيعرف يظبطها، فهو ده الوحيد اللي بيعرف يعمل. كنت تريد بيه. وتغيير الدونجا انا مش فاهمها ليه، ما اعرفش يعني. كنت نزلت محمد اسماعيل هو ست ابوه. بمناسبه محمد اسماعيل، انجح صفقه جت الزمالك، انجح صفقه. راجل بيلعب في ست سبع مراكز، بيلعب في كل حته ولعيب كوره. يعني انا مش هتفاجئ مثلا لو صحيت بكره الصبح ولقيته ماسك يدرب. كنت رجعته هو ونزلت عبد الله السعيد جنبه يظبط لك الحته دي. تغيير الدونجا انا مش فاهمها. تعالى بقى ايه برضه للمشاكل الفنيه. انت عامل لا مركزيه في الثلاثي اللي قدام، ما عنديش مشكله. طالما انت عامل لا مركزيه طبيعي عشان انت عندك جوز باكات مش هيطلعوا مش هيهاجموا، مفيش ادوار هجوميه، فبيبقى لازم يبقى في لا مركزيه قدام. حلو، لا مركزيه يبقى في سرعه في الباصه، في 1 2، في فينش صح، في استلام صح، في شوطه صح.